السلام عليكم، شنو احوالكم؟ شنو اموركم؟ ان شاء الله الكلكم بخير وفي صحة جيده. اليوم ان شاء الله باش نعمل معاكم صحين كفتاجي تونسي بنين بنين بنين، مش normal، وفي نفس الوقت صحي، معناها تاكل منه كيف ما تحب انت. به، كيما تشوفوا لهنا خديت شوية قرع وقصيته مكعبات، فلفل اخضر، كعبتين طماطم، 4 كعبات عظم، وشوية ملح وتابل وكرويه. به، واول حاجة باش نعملها نحط هكا القراع والفلفل والطماطم، نحطهم في طبق باش ندخلو ال four، ونصب عليهم شوية زيت قطانيه، même pas شطر كاس متاع تاي، ونحط عليهم شوية تابل وكرويه وشوية ملح. فماش ما اسهل من هكا ظهر لي. اذا كان كنتوا اول مرة تشاهدوا القناه، ان شاء الله تعجبكم الفيديوهات، نتمنى تعملوا لي like وتشجعوني وتحطوا لي commentaire باهي. بارك الله فيكم من الناس الكل، ان شاء الله ربي يبارك لكم. باهي، تو هاني قاعدة ندخل فك التابل كروية والملح، ندخل فيهم في الخضرة متاعي. دخلتهم لل four، طابو ça y est. باش نوريكم الآلة العجيبة، صدقوني اختراع اختراع، حسيلو باش تستغنيو على زوز سكاكن. palette صغيرة، معناها palette نتصورها موجودة في كل دار، وتبدأ هكايا تسطر بها، ما فماش ما اسهل من هكا، وترتاح من حكاية زوز سكاكن. شوفوا النتيجة ما شاء الله، معك حويرة العظم وسنينات ثوم، هذوكم حطيتهم يطيبوا مع الخضرة من اللول. شوفوا ما شاء الله تبارك الله، صدقوني والله تستغنيو على زوز سكاكن، وهذا المكون اللي باش يزيدوا بن على بنة، مغيرفة هريسة عربي. ايه، مغيرفة الهريسة العربي باش تفرق على الاخر على الاخر، باش تخليه بنين وباش تخليه عنده نكهة spéciale. وهذا الكفتاجي متاعنا حضر ما شاء الله تبارك الله. نودكم ومن شهيكم صحة وبشفاء اللي باش ياكلوا. نعطيوه رشة بصل ورشة معدنوس، وصدقوني أبن أبن وأخف وأحسن فطور حسيلو تاكلوه في الفصول الكل، صيف خريف شتاء، في الفصول الكل. نتمنى تجربوا الوصفة وإن شاء الله تعجبكم، وبسلامة، واستناوني بإذن الله في فيديو آخر.